يا اخي محمد ومراد ما يردوا علي من اخر مرة لما سوينا التحدي ما يردوا. وليش معصب؟ ما ليش ما يردوا؟ يا حبيبي انا اعرف مكانهم، نروح نخطف امهم دحين. يلا. شوفهم، شوف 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 شوف، وقف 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 وقف. يلا ليه ما ترد؟ ليه ما ترد؟ التحدي التحدي. ساعة ماني قادر اشيله. راح اتحدى معاك، راح اتحدى والله، راح اتحدى. خش خش. ما انا عارف اشيله، ما انا عارف فين هذا نحطه. امشي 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 امشي. يا عيال يا عيال عيال، لا بطيح يا عيال. Okay وصلنا البيت، يلا شيل شيل شيل. تحدي يعني تحدي. معانا محمد ومراد. عجبكم المقطع الاخير اللي سويناه؟ جيناكم بمقطع جديد. المقطع هذا فيه له 5 مراحل. في معلومة بسيطة بس، أنا وسحس في نفس الفريق لأول مرة في تاريخ القناة. الحين خلينا أفهمكم. التحدي حيكون على هذا الفول السوداني، كل واحد حيكون بنكهة شطة معينة، آخر واحد يسموه حبة الموت. أبدا ماني متحمس. نحن حناكل كل حبة كل مرحلة وحنستنى دقيقة عشان نشوف ايش يصير فينا. بعد ما نخلص ال5 لسه في مرحلة ثانية. المرحلة الثانية انه عندنا النودلز الكوري ضرب 4 5 حبات لكل فريق، اللي يخلص أول 5 من الفرق حيفوز. انت مو قلت ذيك المرة كمية ما تقدر. بس أيوة هذه ما هي كمية. ورينا شطارة دحين. والخسران عنده عقاب. Okay؟ سلطان ليش ما على بعضك اليوم؟ لا انا على بعض، انا فريق سحس يعني حتى لو ما اخذت حفوز. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. يلا خلاص حلو. طيب يلا كل واحد يفك علبته. طيب نبدا من وين؟ نبدا من اول واحدة هنا فوق. اخف واحدة هذه وهذه. اخف واحدة، لا تعض بلسانك كمان من بدايتها. فكها كده. ما حد حيقدر يشرب مويه ولا لبن الين ما خلاص نستسلم. كيف؟ يلا يلا. لا مويه ولا بس اضغط. دقيقة ايش بتدلع. يلا 1 2 3. نسيت اقول لكم بسم الله الرحمن الرحيم. It's طعمة time. هذه الاولى اخف واحدة. سهلة. ابو سالم بس انا لا حلو. Yes سهلة، انا مصدق الثانية. لا لا مرة حار. Yes ايوه مرة حار. استنى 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 ايش بك؟ روق. نحن one team. روق. ايش بكم؟ طيب ما في شيء، ما هي شنطة دي، لعب عيال. اظن اخر واحدة بس ناخذ وصلة. اخر واحدة في حبتين كبيرة حمراء، حناخذ شكل واحدة بس منها. انت قلت لي الاولى عادي ما عليك. لا الاولى عادية ترى. لحظة ايش اللي بعده؟ شو مع بعض مع بعض. هذه الثانية نفس اللون نفس اللون. انا ماني عارف. استنى بلعتوه. استنى انا ماني عارف انه لازم ناخذ الثلاثة مع بعض ولا هي حبة. لا لا ثلاثة مع بعض. لا لا مستحيل ترى حبة حبة. يلا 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 1 2 3. حط حط. لا ما عليك ابو سالم، ان شاء الله نزينها يا ابو سالم. ها؟ اللي قبلها حر. تمام. Very good. لين دحين انا تمام. يلا يا عيال. احلى تجربه في حياتي، كنت مرة خايف منها. لا لا، هذه لونها يخوف يا عيال. ايوه هذه شوفوا حمراء. احمر يا حمراني. اوه يا ويلي. 1 2 3 3. كلها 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 يا سلطان. Okay هذه حارة، لازم تكسرها. هذه حارة على طول. هذه حارة، هذه حارة على طول. Oh my God. Oh my God. انا صامل لين دحين. باقي حبتين. انا بديت اعرق. زاد زاد زاد. خلص الدقيقة. لا ما خلص. لحظة. استنوا. والله حروح مستشفى. لا والله إذا أقدر منك أصور. انت ايش انا ما امشي كويس مع الفلفل، انتوا عارفين اني ما احب الفلفل. دخت دخت دخت. يلا اللي بعده. لا لا دخت. ايش بعده؟ ايش رايكم ناخذها خلاص كلها؟ حبة واحدة؟ ايه. اكبر حبة، دور على اكبر حبة. ايه كسرتها انت. Okay انا حاكل حبتين. خلاص. لا لا لا. ايوه خلاص رجع. شوفوا. انا راح اقفل. شايفين الحبة دي؟ لا مو طبيعية. هي في 3 حبات، يلا خذ الحبة الكبيرة. لبن لبن. يلا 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 كلها يلا. اخذها اخذها. خذ الكبيرة الكبيرة يا كذاب. لا والله كذاب والله. تاخذها الصغيرة الثانية، اخذ الصغيرة الثانية. اخذت واحدة الله يستر. كذاب خذها. خذها خذها، شيل هذا. يا اخي انت بفريقي. هذه احسها عادي. ياخذ الثانية ولا برا؟ اخذها. هذه احسها عادي. بعد شوية جودة حقتني. انا بدأت تألمني. ايش صار؟ ليش هذه سهلة كانت؟ سهلة؟ امزح ما هي سهلة. بطني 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 بطني. بيسابل بيسابل بيسابل. لا والله حارة حارة. لا اخر هذه اخر واحدة اكلناها. الحبة تاكلها الحرارة تيجي بعد شوية. بطني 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 صار فيها نار. اشرب لبن خلاص، انا اسمح له يشرب لبن عشان بطنه مرة بتوجعه. بطني بطني حيشرب لبن قبل ما ناخذ اخر حبه. تعال يا سلطان اجلس اجلس. بطني بطني يلا. بطني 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 ما اقدر. بطني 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 ما اقدر والله. سحس بطني. اما ينسحبوا انا وانت اما كده خليكم جالسين. طيب ايش فيه؟ ايش فيه؟ تعال بطني. في ألم بطني. أنا مرة قوي. يلا محمد يلا يلا، ما في باقي الا واحد. روح محمد. كده اخر حبة. يلا يلا. هاي شوفوها. ايه اصغر حبة، شوف عندي واحدة قد راسي. شوف حق مرة. استهبل. خذ قطمة قطمة. خذ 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 خذ. شوف حق خذ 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 هذه، خذ هذه. ايش هذا؟ والله بيموت بعدها. اكسرها. يلا يا مراد. 1 2 3. اسمع اسمع اسمع، دحين خلينا نوريهم. انا ما عندي لعب خلاص. دحين التحدي القوي هنا، التحدي الاقوى. خلاص خلصنا من اللوز، ما همني. فين الملاعق حقتهم؟ فين المشوك حقتهم؟ هذه الشوك حقتهم، هذه الشوك حقتنا. ابدا فك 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 فك. شوفوا هذه 5 اكياس، 1 2 3 4 5، 5 اكياس. يلا يلا حط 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 مويه حارة. شوف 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 شوف، بطني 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 فيلو فطر. حطه. جوال مين ده؟ لحظة، امي يدق امي يدق امي يدق. امي اللي يبغاه منك، عليكم السلام، اللي يبغاه منك تدعي لي، ادعي لي وسامحيني حللي لي. يا امي الله يسعدك، شوي اكلمك. ترى في تقطيع كثير في الفيديو لانه صراحة مرة حار، فوقفنا. مراد راح الله يكرمكم، لابد لازم يصير زي كذا صراحة. ومحمد سعبل وسلطان صرخ وانا بكيت، سلطان سعبل كمان زي. فلسه نحن موجودين. دحين التحدي النهائي، انا وسلطان على 5 نودلز كوري ضرب 4، ومحمد ومراد على 5. اللي يخلص اول الثاني حياخذ العقاب اللي انتم شفتوه في بداية الفيديو. ايوه صور صار. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. It's time. يلا روح. احر من اللي قبله. انا قاعد ارجف. انا بحرك، هذا قاعد يشرب لبن. لا تطلبوا مني تحدي حار، ما ابغى تحدي حار خلاص. اوه اسمع العقاب تشربوه كله. يلا سلطان، يلا يلا نفوز عليهم. لذيذة. خلصت. لذيذة. اللي باقي كله مويه. احنا فزنا. اجيب العقاب دحين ولا ننظف الطاولة اول؟ نظف الطاولة اول. حشرب لبن انا كمان. كده رجعنا للعقاب ثاني مرة. هذا كوكتيل جديد عملناه هذه المرة. في له شوية توم، شوية سردين، شوية طماطم، لا لا لا، شوية حلاوة. مو انت اخر مرة قلت لي عادي اي حاجة؟ شوية كيف عادي اي حاجة؟ ما قلت لك اي حاجة. يلا خشمكم واشربوه دحين عشان انا تلسوعت وخلصت هذا كله. هذه المرة لازم تخلصوه كله. المشكلة انه امي دوبها دقت ومشوار مرة والله لازم تخلصوه كله. بس هذا اشربوه يا امي. يلا في جنازه. في انا اول مرة في حياتي اكل قد كده يا انت عارف صدقني. يلا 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 والله ما حد، والله ما حد، والله ما حد. يلا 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 غطوا خشمكم زي دي كمان. ليش زادت الكمية؟ لا ما زادت، ما زادت الكمية. غطوا خشم، غطوا خشم، غطوا مع بعض مع بعض. غطي خشمك خشمك عشان لا تدوق. يلا. شربت؟ يلا. ما شربت. المرة الجاية بك تعصر لي انسان. خلاص ولا يهمك. شوف انت طلبتها هذه المرة. يلا اشرب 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 اشرب. اشوف هو يشرب. يلا شرب. لسه ما شربت. لا اشرب يلا اشرب. لا طعمه حلو. لازم تشرب جغمه. دقيقة. والله اخوك كفو، شوف شرب جغمتين. مين اخويا؟ انت. عصير كبسة. لا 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 لا. ينفع كده؟ طب يرضيكوا كده؟ لا. المرة الجاية إن شاء الله ما أكلمك رد علي بسرعة. ها؟ والله راح تحشني انت واللي جنبك، راح اشتاق لكم. ريحتكم عطنه مرة بصراحة. لا يا عم عندكم على اخوك خليه عندك. انك انت ما خرجت، ها؟ انك ما عدمت ام الدنيا. لا تنسوا تتابعوني على سناب، حيطلع هنا على وجه سلطان، عشان في 3 ثياب مقدم من توب السندي هذا الاسبوع حوزعها. تابعوني في سناب عشان تعرفوا كيف تقدروا تفوزوا. كان معنا مراد ومحمد وسلطان. لا تنسوا تسووا like و share subscribe وفعلوا جرس التنبيهات. معاكم سحس، نشوفكم الحلقة الجاية. سلام. طير انت.